اهلا وسهلا ومرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم غنشارك معكم جلسه ديال ال microneedling. اول حاجة كنحتاجوها هي المعدات اللي غادي نستخدموا، من بينها البنج. عندي هنايا البنج، هو مرحلة مهمة جدا باش نديروا حصة ديالنا ديال ال microneedling. غادي نحتاجوا جهاز ديال ال microneedling، وغادي نحتاجوا كذلك مجموعة ديال les sérums، من بينها الكوكتيل اللي كيناسب كل بشره. كل بشره كتحتاج نوع من الكوكتيل الخاص بها. واول حاجة كنستعملوها هي جلسه ديال ال hydrafacial باش كنظفوا البشرة بعمق، وعاد كنشوفوا الكوكتيلات اللي غادي يناسبونا لهاد البشرة هذه. كما شفتوا هنايا كوكتيل فيه مجموعة ديال السيرومات، كناخذوا منه الكمية اللي غادي تكفينا للبشره. كما شفتوا هنايا من بعد ما خدينا الكمية المناسبة، بعد ما تاكدت انا 20 دقيقة دازت على البنج اللي درت ليها فوق البشرة ديالها، دابا صبحت جاهزة باش نخدموا. وسبق لينا ان جهزنا البشرة بال hydrafacial ونظفناها مزيان وخلصناها من الشوائب باش نبداو نحطوا les كوكتيلات ديالنا ونبداو الخدمة. اول حاجة انا بعدا كنستخدمها هي انني كنشبع البشرة بالسيرومات، تكون la peau رطبه ومهيئه مزيان للجهاز ديال ال microneedling. ومن بعد ما كنتاكد ان البشرة شربت les sérums مزيان، صافي كنبدا كنخدم بالجهاز ديال ال microneedling. كما شفتوا اللي فيه داك الابر اللي كتحاول انها تدخل les sérums لداخل، وكل مرة كنشوف البشرة شربات السيروم كنزيد الكمية اللي تكفاها، لان حنا اهم حاجة عندنا هي ان هذوك السيرومات يدخلوا تحت الجلد باش يديروا المفعول ديالهم ويحاربوا لينا كاع الشوائب اللي عندنا في البشرة ديالنا، سواء كانت تجاعيد، سواء كانت كلف، سواء كان البشرة باهته، سواء كانوا مشاكل اخرى. المهم حنا كل ما كنخدموا كنزيدوا des sérums باش البشرة تشبع les sérums وتدخلهم مزيان داخل الجلد، وكنديروا حركات يا اما دائريه بهذه الطريقة هذه يا اما بطريقة مستقيمة على حسب الاوضاع ديال الجلد وعلى حسب الطبقات، كل بلاصة كيفاش كنخدموها، وخصنا نمشيو مع الجلد بدون ما نسببوا لها جروح او خدوش في البشرة ديالها. وتقنية ال microneedling هي اجراء غير جراحي غني عن التعريف، كتخلصنا من مجموعة المشاكل اللي كتعاني البشرة ديالنا، من بينها المسام الواسعة، اثار حب الشباب، الكلف والتجاعيد، وكتحفز لنا الكولاجين في البشرة وكتعطينا النضارة والاشراقه. حنا هنا في مركز رزان بيوتي عندنا واحد الخبرة كبيرة في مجال التجميل بدون جراحه. اللي بغى يتواصل معنا حنا كاينين في مدينة خنيفره في حي ام الربيع حدا مصحه الارض. وللمزيد من المعلومات تواصلوا معنا على الرقم الموجود على الشاشة، وغادي نكون عند حسن الظن ديالكم ونجاوبكم على جميع التساؤلات ديالكم، سواء على التقنية ديال ال microneedling او تقنية اخرى، ونزودكم بجميع المعلومات على هذا المركز هذا.